اعتحل اقتصاد وما تحش هدف مصاصات الليل. من علامات الفقر. باقا صوتو في ودني من نهار ضرباتني به الوالده. سخون الكتاب تيخدم 24 ساعه. فاش مزيان هو كيدير جميع المهام، نقي فيه الوالده الصباح الزهر وكتحط لينا فيه الغدا، في العشيه كتخلط فيه الحنه، كتكب فيها المرقه سخونه كتوصلو بارده، وتيبريكولي مره بلاصه الصينيه، كتاكل فيه العدس بالمعلق كيساق الدرب الخضار.